اهلا بيكم في فيديو جديد. الفيديو ده هيكون من سلسلة الفيديوهات اللي فيها معلومات هامة عن بولندا. لو انت ما اتفرجتش على السلسلة دي انصحك انك تشوف الفيديوهات اللي فيها، لان فيها معلومات كتيرة بتفيد الناس اللي هي موجودة في بولندا او الناس اللي موجودة خارج بولندا. الفيديو النهاردة اللي هو طلب مني اكتر من مرة ان اعمل فيديو عن ازاي اجيب عربية من المانيا لبولندا. الموضوع ده ليه مميزات وليه عيوب. هبدأ بالمميزات الاول. لما بتجيب عربية من المانيا، الطرق في ألمانيا أحسن من بولندا. يعني مثال، مثلا هنا في بولندا في فترة الشتاء زي دلوقتي مثلا الدنيا فيها تلج كتير. في بولندا بيحطوا ملح على الأرض، والملح ده عشان يذوب أو يدوب التلج، فبالتالي بيأثر العربية من تحت. لما بيخش الملح ده ويفضل العربية وما بتغسلهاش على طول، بيأثر إن العربية بتتاكل بسبب الملح اللي بيجي عليها ده. حاجة تانية ان الطرق في ألمانيا كلها كويسة، متثبتة كويس، معمولة بكواليتي اعلى بكتير من بولندا. الناس اللي عايشة في بولندا هنا عارفة انك انت هنا كل الطريق، معظم الطرق مطبات كتير. يعني ممكن في الطرق الرئيسية بتلاقي الطريق كويس، لكن لو انت مثلا مسافر من بلد لبلد لو مش واخد الهاي واي، كل الطرق مكسرة، وده بيأثر على عفشة العربية. الميزة التانية، دي الميزة الأولى. الميزة التانية إن العربيات في ألمانيا الأوبشنز بتاعتها أعلى من الموجودة في بولندا. زي مثلا في مصر لما أنت بتجيب عربية بيقولك مواصفات خليجي، تلاقي فيها فتحة سقف، فيها كروز كنترول، مثبت سرعة، كاميرا أمامية مثلا، فيها حساس باركينج قدام وورا، الكلام ده كله. الكراسي مثلا ممكن تلاقيها هيتد، فيها دفايات في الدركسيون نفسه، الحاجات دي كلها. فبرضو العربيات اللي بتبقى جاية من ألمانيا بتبقى أحسن في الأوبشنز بتاعتها، يعني بيبقى فيها أوبشنز أعلى، زي أكنك بالظبط تاخد مواصفات خليجي. هنا برضو في بولندا ممكن تلاقي عربيات بأوبشنز عالية، بس وانت بتشتري عربية جديدة بتلاقي دايما ان هو كل ما بتروح للديلر مثلا عشان تشتري عربية جديدة بيديك العربية فاضية، ما فيهاش غير تكييف، وحتى ما فيهاش ازاز كهرباء. كل حاجة بتزود عليها مبلغ كبير. لون العربية بيفرق في السعر، عايز تحط ازاز كهرباء قدام بس بسعر، عايز تحط ورا بسعر تاني. فبالنسبة للشراء دي المميزات. العيوب بتاعت ألمانيا انك انت عشان تلاقي العربية ده اصعب حاجة في الموضوع. اجراءات الورق كلها سهلة وهقولها لكم خطوة بخطوة، فدي ما فيهاش مشكلة خالص. لكن عشان تلاقي عربية نفسها ده حاجة صعبة جدا، لانك ممكن في هنا مثلا في بولندا بتلاقي ديلرز هو بيجيب لك العربية على التسجيل، يعني انت تاخدها وورقها مترجم وكل حاجة تمام، بس اغلب العربيات دي بيبقى واحد ملعوب في العداد، تاني حاجة بيكون كان فيها خبطة وهم هنا صلحوها وظبطوها وبيبيعوها، وعلى اساس ان هي ما فيهاش حاجه. فاول حاجه عشان تلاقي عربيه، في مواقع زي مثلا موبيل دوت دي اي او اوتو دوت دي اي. المواقع دي بتلاقي عليها عربيات من اشخاص، وبرضو موجود عليها من ديلرز. لو انت لقيت عربيه عجبتك، اهم حاجه انك انت تتواصل الاول مع صاحب العربيه وتخليه يبعت لك صور اكتر، تتاكد بس ان العربيه سليمه، وتحدد معاك ميعاد مثلا انك هتاخد العربيه دي وتطلع بيها على التوكيل. لو لقيته ما عندوش مشكله انك تاخد العربيه وتكشف عليها وكل الكلام ده، ده بيأكد لك ان الراجل ده العربيه هو واثق فيها، وان شاء الله ما يطلعش فيها اي مشكله. لكن لو لقيت صاحب العربية مش متفاهم، مش عايز يروح لسيرفيس، انصحك انك تشوف عربية غيرها. في ناس برضو بتشوف ديلرز موجودة في ألمانيا وبتتعامل معاها، ممكن برضو ده بيسهلك الموضوع شوية، انك انت هتتأكد انك تاخد العربية من ديلر سمعته كويسة، فعنده عربيات نظيفة، يعني مش ملعوب في عدادها، عربيات كويسة، فممكن تاخدها منه وتوفر لك انك انت تروح وتكشف عليها بنفسك والكلام ده كله وتاخد العربية. فزي ما قلت اكتر حاجة صعبة انك انت تلاقي العربية، بالذات انك لو هتضطر انك تبات ليلة، فده بيزود عليك في حدود 200 يورو على التكلفة كلها. طبعا انت بتحسب تكلفتك ازاي؟ طبعا تمن العربية، السفرية من بولندا لألمانيا بتكلف في حدود 1000 زلوتي. بتدفع برضو هناك ورق تسجيل هقولك عليه، بس ده بيبقى بعد خطوة الشراء. نفترض خلاص انك انت كشفت على العربية، في موقع برضو حاسبهم لك، كل المواقع دي هكتبها لكم في الكومنت تحت في الديسكريبشن، بحيث انك انت تقدر تستخدمهم عشان ما تنساش حاجة منهم. في موقع برضو اسمه اوتو دي ان اي، الموقع ده بتكتب فيه الفين بتاع العربية، بتدفع في حدود 10 يورو، بيجيب لك تاريخ العربية كلها. وانصحك انك ما تستخسرش، عشان انت رايح تدفع مبلغ في عربية
وهتسجلها وهتجيبها هنا بولندا، فما تاخدش حاجة تكون وحشة ومش يعني مش اللي انت كنت متوقعه يعني. يبقى ساعتها احسن تشتري من بولندا، على الاقل هنا هتعرف تتصرف فيها وعندك وقت تكشف عليها. نفترض خلاص انك انت الخطوة الاولى انك لقيت العربية وعجبتك، بتكتب العقد مع صاحبها. بعد كده بتروح مكتب في ألمانيا، هكتب لك اسمه هيطلع على الشاشة. المكتب ده مسؤول عن تسجيل العربيات او الغاء التسجيل، فانت لازم بتلغي النمر اللي عليها وبتاخد نمر مؤقتة. بتمشي في خطوات معاهم، بتملى شوية ابليكيشنز، بيديك نمر مؤقتة. النمر دي اللي هتسافر بيها لبولندا. مجرد ما بتاخد النمر دي وبيديك زي تأمين لانك انت تقدر تيجي تاخد العربية وتسافر بيها على بولندا. طبعا في ناس ما بتعملش الخطوة دي لان هو بيسحب العربية على كساحة، بس ده بيزود عليك مصاريف اكتر. واعتقد ان الناس الاحسن انك انت او الاوفر انك انت تدفع بس البنزين من المانيا لبولندا وترجع بالعربية سايقها. الموضوع ده ما بيكلفش كتير. تسجيل النمر المؤقتة ساعات بيبقى تقريبا في حدود 100 زلوتي، فمش رقم كبير انك انت تحتاج انك انت تجيب كساحة وتاخد العربية. لا، ممكن ترجع بالعربية على سايقها عادي يعني، مفيش مشكلة. مجرد ما جبت العربية هنا في بولندا عليها النمر الألمانية اللي هي المؤقتة، بتروح الأول تشوف العربية طبعا انت اشتريتها بكام وبتدفع الضرايب اللي على العربية. ترجمة الورق، كل الورق لازم يترجم من ألماني لبولندي، وده بيبقى في حدود 200 زلوتي. فده الفيز بتاعت دايما يعني. هتلاقي هنا المترجمين من ألماني لبولندي عارفين الموضوع، بيترجموه على طول وبياخدوا 200 زلوتي. ما شفتش حد بياخد أكتر من 200. وبيترجم لك الورق كله من ألماني لبولندي. بعد ما بتترجم الورق بتيجي الخطوة التانية ان هي تدفع الضرايب. الضرايب بتدفع من تمن العربية، بتدفع 3.1% من تمن العربية اللي انت اشتريت بيه. ده ضريبة لغاية 2000 سي سي. اكتر من 2000 بتبقى غالية شوية، يعني لو جبت عربية 3000 سي سي مثلا هتدفع اكتر، هتدفع الضريبة ساعتها بتبقى 18.6%. فطبعا فرق كبير من 3.1 ل 18. بس ده للفئة اللي هي لغاية 2000 سي سي. بعد 2000 سي سي بتدفع اكتر. انصحك بحاجة، في ناس كتير بتقولك اكتب العقد بارخص شوية عشان يدفع ضرايب اقل. انصحك ما تعملش كده، لان المكتب عارف ان الناس بتعمل الموضوع ده، وساعتها هيديك رقم جزافي هو اللي بيحطه من عنده، فممكن يطلع اغلى اصلا من التمن اللي انت اشتريت بيه. فخليك حط تمن عربيتك اللي انت اشتريت بيه وادفع الضرايب عليها صح. بعد ما بتدفع الضرايب بتروح تعمل كشف على العربية، اللي هو الانسبكشن العادي اللي بيتعمل هنا في بولندا كل سنة على اي عربية. العربية بتعدي الكشف، بتدفع 100 زلوتي. بتعمل تأمين على العربية، تروح لأي أي شركة تأمين وتعمل تأمين العربية مثلا بسنة. وبعد كده يبقى معاك التأمين، معاك الترجمة بتاعت الورق كله، معاك الكشف، معاك الضرايب. تطلع على مكتب المرور. كل الأسماء دي هكتبها لكم في الديسكريبشن، هتبقى معاكم عشان تعرف تروح فين. لو حد طبعا عنده أي سؤال يسألني وأنا هرد عليكم في أسرع وقت. بتروح على مكتب التسجيل أو المكتب المرور، بتديلهم النمر الألمانية المؤقتة اللي انت كنت معاك، وتديلهم كل الورق المترجم والكشف وكل الكلام ده. بتدفع 250 زلوتي وبتاخد الرخصة البولندية وبيديك النمر البولندية. وبعد شهر بتروح تاخد الرخصة اللي هي النهائية، لأن هو بيديك رخصة مؤقتة. بتاخد الرخصة النهائية وبيعمل لك الكتاب الأحمر. لو انت ما شفتش الفيديو اللي انا كنت عملته قبل كده هيطلع لك هنا فوق. الفيديو ده كنت قايل فيه ايه الخطوات انك انت لما بتيجي تشتري عربية في بولندا. فهو نفس الخطوات التسجيل. انت معاك كل ورقك بتسجل العربية. هل ده حاجة كويسة انك انت تشتري عربية من ألمانيا؟ انا عربيتي الشخصية كانت جاية من ألمانيا، ما فيهاش مشكلة. المهم زي ما قلت لك تخلي بالك من الديلرز، لان التجار بيلعبوا في العربيات وبيلعبوا في عدادها، ولو فيها حادثة بيداريها وكده. فلازم تكشف على العربية كويس، او تاخدها من حد وتطلع بيها على التوكيل زي ما قلت تكشف عليها، لان ده بيكون امن لك وضمان ليك اكبر انك انت ما تشتريش عربية مخبوطة او ملعوب في عدادها، او تدفع فلوس كتير وتلاقي نفسك العربية مش زي ما انت كنت عايز وفي الاخر سجلتها ودوشة كبيرة. العربيات طبعا في ألمانيا احسن من بولندا زي ما قلت بسبب الطرق والحاجات دي كلها، لكن برضو هنا ممكن تلاقي عربيات لقط في بولندا بسعر كويس وهتوفر كل الكلام ده. طبعا القرار يرجع لك انت، اذا كنت حابب انك انت تشتري من ألمانيا او لا. احسب حسبيتك المصاريف
عليك 3.1% ضرايب، بلس السفر لألمانيا في حدود 1000 ل 1500. دي التكلفة لو حبات ليلة هتزود 500. لو هتروح صد رد هتدفع في حدود 1000، لأنك محتاج إنك يكون معاك حد طبعا يوصلك للمكان، وبعدين كل واحد يرجع بالعربية. بتلغي النمر والتسجيل عليها، وبعد كده تقدر ترجع بالعربية على بولندا وتبدأ الخطوات اللي أنا قلت عليها. لو في حد عنده أي سؤال يسيب لي في الكومنت زي ما قلت، وهرد عليه، واشوفكم في فيديو جديد. شكرا.